بسوريا سمعنا اخبار عالطيارة والطيار، قالوا رئيسك ايران بقلب جهنم يمكن صار. قالوا رئيسك ايران بقلب جهنم يمكن صار. طيارة فيها ركاب صاروا شاقف مع كباب، جابوا كلاب الشمامة كلاب تدور على كلاب. جابوا كلاب الشمامة كلاب تدور على كلاب. الطيارة من ايران طارت لأذربيجان، قالوا فطسوا اللي فيها عقبالك حزب الشيطان. قالوا فطسوا اللي فيها